اهلا بكم، مرحبا بكم الناس الكل. عدنا لكم بشرح جديد. الشرح بتاعنا اليوم راح يكون عن طريقة ربح من منصة بينانس من خلال ال live، يعني اللي يقوموا به الاشخاص. يعني الاشخاص هذوما يقوموا بعمل live ويعطوك كادوات. تفرج شوي في ال live تلقى cadeau تفتحه تلقى فيه عملات رقمية. يعني تنجم كل يوم تدخل 10 دولارات حتى لو اكثر اذا انت تعطي الوقت لل live. بالحق يعني حاجة مزيانة برشا. نمشي هوني، هذه اللوجو بتاع بينانس الاصفر من فوق، نحلو هذه الخانة، نهبطو شوي هوني، نمشيو ال direct. هاي كيما تشوفوا شباب، direct هوني ندخلو نلقو برشا les lives فيهم برشا كادوات، برشا les lives محلولين. تو ندخلو لأي live، شوفوا ال live هذا فيه cadeau ولا. نستناو شوي. انت تستنى شوي يجيك ال cadeau ولا بالوقت. نمشيو لل live اللي بعده. كيما تشوفوا شباب الفوق عندنا جواب هوني، معناها عندنا cadeau، ما نعرفش العملة. هوني تكليك على هذه الكلمة في l'attente، نستنو شوي باش نشوفوا ال cadeau نتاعنا. تنجم تخرج تدخل على ال live شوي، تنجم تمشي ال live اخر تعمل نفس العملية ومن بعد تدخل زوز مع بعضهم. يعني نجم ال live هذايا يعطيك برشا كادوات، يعني نجم يوفيك ال cadeau هذايا يعطيك cadeau اخر وما نعرفش قداش المبلغ. يعني تنجم كل يوم تدخل 5 دولارات، 10، 20، انت والوقت اللي تعطيه لل live. استنوا شوي 20 ثانية. وان شاء الله شباب عندنا برشا شروحات جديدة على الربح من الانترنت اللي باش تكون صادقة ان شاء الله، ونحاولوا نركزوا على التطبيقات والمواقع اللي تكون صادقة وتدفع بنسبة 100% في الوقت. هوني كما تشوفوا كليكوا على ouvrir. كما تشوفوا شباب خذينا عملة رقمية USDT. هوني كما تشوف نجم نستنى شوية هبطنا cadeau اخر، والا نمشيو لل live اخر زاد فيه كادوات. شباب كان عجبكم الشرح ما حبيتش نطول عليكم. ما عليك نقول لكم ما تنساوش like و subscribe وتفعيل الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.